يا ترى سي اون كونسيكونس اكزاكتومون اكزاكتومون. خاطر احنا عاده نبداو ياسر مركزين على النتيجه داكوغ ومركزين عليها خاطر نشوفوا بالخوف وبالنيجاتيفيتي كيف كو دي فوا معناتها اون بو ايشوي. وهي اسمها علاش اسمها النتيجه وليست هدف. اكزاكتومون. الهدف شنو؟ وين النتيجه هي تجي من بعد الهدف. سي اون كونسيكونس وليست هدف في حد ذاتها. اكزاكتومون. دونك انا نقول النجاح بصفه عامه كو سوا زهير كو سوا في الدراسه كو سوا في علاقاتنا الانسانيه مثلا اخترنا شريك حياتنا كو سوا في المهنه نتاعنا في الكارير بروفيسيونيل نتاعنا. اول خطوه في النجاح اني اول حاجه نتقبل واني دونك جاكوي نرحب بالشوا اللي عملته والشوا هذاك نكون مقتنع اللي في الوقت هذاك هو احسن الخيار اللي خديته حتى ولا ومثالش نجم نعدل فور مزور. انسان يكبر انسان ينضج انسان تجاربه معناتها تزيد دونك نجم نبدل الخيارات اون توكا في الوقت هذاك احسن شوا. اما اذا كان نقول يا ليتني يا حسره وذيك خدمه نخدمها وذيك راجل ناخذ وذيك كذا وذيك دونك هذيك ديجا كما قلنا اول خطوه في الفشل. دونك نرجعوا دونك للباكت قلنا فوالا لو بي نو مازلنا بديناش حكينا مفهوم النجاح. الوغ البي سي كوا اهم حاجه واللي هي اون ليان افيك قلنا هلا التقبل هي أول حاجة زهير لا بوزيتيفيتي. رانا معناتها صعيب ياسر إنسان ينجم يطمح للنجاح وقت اللي هو يكون يفيبر دون مانيير تري نيجاتيف. والبوزيتيفيتي راه ساعات نقول اي انا راني بوزيتيف اما في سا مانيير دو ريفليشير سا مانيير دو فير سون اوبجيكتيف. حتى الاوبجيكتيف واللي هو ان ديتاي يقول انا ما نحبش ندوبل باغ اكزومبل ما نحبش نفشل. ديجا ما نحبش نفشل ديجا احنا في انرجي نتاع فشل. نحب ننجح مش ما نحبش نفشل. هي نفس الحكايه ولكن طريقه الصياغه نتاعها وهو سي ان ديتاي كي تري امبورطون. مهم جدا اني نكون انا بوزيتيف. اش معناتها انا نكون عندي اون اتيتود تري بوزيتيف وكما قلنا حتى ولو لونفيرونمون كما نقولوا بلغتنا فيها عكسيات فيها عوج. مش نقول انا ملا طقس اليوم ملا عبيد نخدم معاهم ملا تونس هذه ملا كذا ديجا وين نحب نعمل مشروع ونحب نعمل كذا ومانيش منجم ودرا شنو دونك ديجا مانيش منجم صحيح مانيش منجم الدنيا كذا الدنيا صعيبه دونك لو فيت ديجا نحط انا لي زوبستاكل الكل دونك ديجا جو فيبر في انرجي كي نيجاتيف واللي هذيك اكيد باش تاثر عليا سلبا في طاقه النجاح نتاعي. دونك مهم جدا اني انا نكون بوزيتيف. بوزيتيف اش معناتها في اتيتود في الافكار في لوبجيكتيف اللي انا جو فورمول في لي مو كو جامبلوا في لي مو كو جامبلوا افيك موا ميم نبدا ساكت لكني قاعد نحكي مع روحي افيك موا ميم اكزاكتومون. حتى ناخذ قائد فريق زهير جينيرالمون كيف نعملوا نحن دي ريونيون تلقانا اون بومبارد لي جون افيك لي شوز كون نو فو با. ما نحبوش نعملوا هكا ما نحبوش الشيفر يطيح ما نحبوش نخسروا لي كليون صحيح ما نحبش لي روتار ما نحبش نخسروا لي كليون دونك نعملوا ليست اون تري تري فور دون سا كيف لي بارون ديما ما نحبش ولدي كذا ما نحبكش تعمل كذا ما نحبكش تقوم من مخر ما نحبكش توصل كذا ما نحبكش تخالط فلان ما نحبكش تصل ما نحبكش تقرا كذا ما نحبكش دونك تو سكي ما نحبكش انكور انا لطفتها دونك ما نحبكش دونك كيف لو جو دوا يلزمك زاد سي هو سي اون فورمولاسيون بوزيتيف اما ا كونوتاسيون نيجاتيف. يلزمني مثلا يلزمني نولي باش ننجح في الدنيا هذه لازمني نولي نكمبن لازمني نولي ميشان مثلا parmi les objectifs اللي نشوفوهم معناتها لازمني نتبدل لازمني زاد انا كيما على العباد تحسب انا بيدي دونك كتيبة قلبك هي نقطة قوة إذا تعرف وين تحطها ولا شكون تمدها. اكزاكتومون دونك طونك انا وهذا سي امبورطون دو سيكوتي طونك انا لانتونسيون تاعي فيها اون انرجي كي نيجاتيف كو سو في الفورمولاسيون كو سو في اللي نحبه راهو هذاك باش يعرق لنا. دونك مهم جدا اني انا باش نبدل طاقه بيلزمني وجو دوا اتسيتيرا على خاطر اليوم حتى في العبد حتى لا ماما حتى نقول انا لو ماناجور لو شيف يرجيك ماذا بينا في عود نقولوا لازمنا
رانا اليوم يقولها جاك سالومي، يقول احنا اون بو با اوبليجي لي جون، حتى ولو نفسك، خاطر كيف تعطيها طاقه نيجاتيف ترجع بالعكس. دونك من نجمو كان اون انفيت، سي اون انفيتاسيون كي تري ديليكات. دونك انا نقول جيم، نحبوا نعملوا كل حاجه، نحبوا نحرسوا، نحبوا نحافظوا، نحبوا نتطوروا، نحبوا نقدموا، نحبوا ننجحوا مع بعضنا، نحب معناتها نحسن في البيرفورمانس نتاعي. دونك ديجا كلمه نحب معناتها ماذا بينا فريمون، سي هذيك ديجا تبعث ان كادر كي تري بوزيتيف اللي يخلينا نحن فريمون نعملوا خطوه في باب النجاح. دونك هذايا لو بي. الوغ الأ سي كوا؟ نفكروا احنا نتكلموا على الباكت. اكزاكتومون. وديما عندنا ان ليان بين قلنا لي نوسيون اللي باش نحكيو عليهم. دونك الأ اللي هي لامور، طاقه المحبه. مهم جدا زهير ان احنا حتى ولو موجودين في انفيرونمون كما قلنا بعكسيات، خدمه نخدموا فيها فريمون معناتها ماهيش كما نحن نحبوا، اشخاص يعيشوا معنا كيف قرايه نقراو فيها كيف اولادنا مثلا سورتو نشوفوا لا جينيراسيون الريتم نتاعهم والنظام نتاعهم والعلاقات نتاعهم والكل مش كيما فريمون احنا نحبوا معناتها. دونك لي كونفلي دو جينيراسيون اتسيتيرا، هذا ما يمنعش زهير. انا رانا انا ديما نقولوا اون ريزون بار لابسورد. اذا كان نقعدوا في لو دوا وفي الطاقه السلبيه وفي اكل اليوم معناتها لوبليغاسيون دو فير وفي الكونترول، رانا ان توكا شنو هي النتيجه؟ النتيجه سي كو فريمون باش نوتروا توتر، والتوتر باش يهزنا للفشل، معناتها باش نخلقوا جو مكهرب. وانما اذا كان احنا نبعثوا الطاقه ما يسالش، حتى ولو انا كما قلت نقرا في ماتير ما نحبهاش، حتى اذا كان نخدم في خدمه ما نحبهاش، حتى اذا كان نعيشوا في عباد عندي معاهم حساسيات مثالش، لو فيت اني انا نحب نتحسن، نحب نقدم، نحب نلقى حل معاك، نحب اكل المحبه هذيك راهي تخلينا فريمون تعطينا الشحنه وطاقه ايجابيه كبيره وتحل لنا برشا ثنايا. دونك سي تري امبورطون ديمي سكون في، حتى لين نقولوا احنا يسهل ربي ونعملوا الحاجات اللي نحبوهم. ولكن هذيك الباب الاول احنا ديجا باش نحلوا ونقولوا احنا ثنيه للنجاح. دونك مهم جدا ان في طاقه المحبه، ولو ان احنا في ثقافتنا يمكن هكا ما استانسنيش كلمه نحبوا هكا تظهر لنا درا كيفاش، ولكن هي راهي طاقه. حتى كان نشوفوا ربي سبحانه وتعالى يقول لا يؤمن احدكم حتى يحب. كلمه المحبه معناتها مذكوره وموجوده وفيها السلام وفيها السلم. دونك مهم جدا ان احنا مع بعضنا باش نبعثوا السلم والسلام هذاك، واللي باش يخلينا يهيئ لنا ديجا لونفيرونمون دو ترافاي ولونفيرونمون اللي احنا نحبوا ننجحوا فيه. دونك حتى انا نقول نرجع لي مانجر لي شيف دونتربريز باعثي المؤسسات، راهو اني اي حاجه اي خطوه باش تعملها اعملها بمحبه. وحتى ولو انك تلقى حاجات عراقيل وهاي تقول لي كونكريتمون كيفاش نجم نحب انا شخص ولا نحب انفيرونمون ولا نحب كذا اكزاكتومون. هو سي اون مهاره كون فا ديفلوبي، سي اون كومبيتونس، سي كو انا نعود نفسي نغزل الحاجات الباهيه، حتى ولدي حتى لونفيرونمون حتى عارف نقول شنو الباهي، شنو الحاجات الباهيه فيه اللي انا نحبهم. دونك كي انا نولي نغزل لي بوين فور، لي بوين اللي هما قويين عند الشخص هذاك، نذلل نقاط ما نحبش نسميهم ضعف ولا نسميهم انا لي زاكس داميليوراسيون. ولي كنديان البارح بركه جيتي اون كونفيرونس اون ليني افيك لي كنديان نحييهم يسالش دونك اللي هما يعوضوا نقاط اللي احنا نسميهم ضعف بنقاط اكسبانسيون. معناتها الشخص اللي هو بالحق عنده انتيران و il va vraiment évoluer. وحتى كي يعطيك ان فيدباك راهو ان فيدباك كله محبه فريمون، اللي تشك في روحك تقول انا يا اخي تي بالعكس انا نشوف داكور، وهو فريمون يركز لك على النقاط الباهيه. شنو اللي نحب فيك الشخص هذاك، شنو الباهي في تونس، شنو الباهي في العبد اللي نخدم معاه، شنو الباهي في خدمتي. اكيد مثلا اذا كان هي تحقق لي ستابيليتي، تحقق لي شهريه، اذا كان تحقق لي صحيح. الاخرين شنو هما الاخرين تحديات، الاخرين فريمون دي بيست باش نلقى انا بور كو جيفولو. ماهمش مشاكل معناتها اذا كان انا جو فيبر ديما مشاكل عندي مشكله تجيب مشكله وندخلوا في سيركل فيسيو. ولكن كي تقول هذاك امتحان واليوم الوغ لا سكي اكزامان تو سكي سو ني كو فريمون معناتها
نقول انا لي تيست دو لا في معناتها بالحق الدنيا جوستومون كل يوم نحن نعيشوا في امتحانات في الدنيا هذه كل يوم ونمتحنوا في مشاعرنا اذا كان احنا قادرين باش نستوعبوا الاخر نمتحنوا في افكارنا نمتحنوا في سلوكياتنا دونك مهم جدا ان نكونوا كما قلنا فك الطاقه هذيك نتاع المحبه اللي باش تخلينا نتجاوزوا التحديات هذه فوالا نقولوا ديما احنا ننجح او فما الناس لا ذاك حد اخر ذاك قالها لا ننجح او نتعلم بالضبط فما شكون يقول لك ننجح او نفشل لا بالضبط. ننجح او نتعلم بالضبط بور فير لومليت il faut casser les œufs هذاك ديما شنو نقولوا فوالا نمشيو مع فاصل ناديه ونواصلوا معاك في السوجي نتاعنا اليوم في كارير نحكيو على لو باكت سكسي لو باكت سكسي اللي هو براندينغ نتاعك انت ناديه وانا فخور جدا وفرحان ديما تجيب لنا دي نوسيون باسمك انت ونتاعك انت ونحاولوا نفيدوا بهم المستمعين نتاعنا فاصل ونرجع معاكم في كارير على راديو اكسبريس اف ام اتو سويت الانتخابات البلدية موعد هام ومستقبل تونس ديما القدام توانسة يقولوا لكم عليه لازم تنتخبوا برشا ناس تقول
succès, pacte succès, c'est une notion, نجم نقولوا, c'est un formule. C'est bien, c'est une formule اللي recette. copyright نتاع نادية بالحاج سالم. Voilà. Recette. Donc حكينا على الباكت, قلنا P والA, la positivité, positivité. l'amour. Voilà. Donc اللي هما الطاقة قلنا vraiment pour créer un environnement qui est favorable للريوسيت للسكسي. Donc احنا هذا كل في منظومة النجاح والسكسي. بالضبط. كون سوا في انتربريز، كون سوا طالب باش يعدي امتحانات، كون سوا تلميذ عنده الباك ولا عنده امتحانات، اي عبد كو سو سوا زاد لي بارون اللي هما يحبوا جوستومون ايدوكي لي زانفون نتاعهم، دونك يكونوا دون اون لوجيك دو بوزيتيفيتي. مانيش انا نكون في النوسيون دو كونترول ولا باش نربي داكور في لامور، ونمشيو للسي اللي هي سي لي كومبيتونس. الوغ سي امبورطون اذا كان نحن نحبوا ننجحوا في اي حاجه كو سو سوا ان طونك بارون والا étudiant والا élève والا مانجر والا دونك انتربرونور، مهم جدا اني انا باش نطور المهارات نتاعي، وانا نقسمهم 3 انواع نتاع مهارات زهير، 3 انواع. الوغ اللي احنا نسميهم لي كومبيتونس تكنيك. اول حاجه التكنيك مثلا الهارد سكيلز اكزاكتومون. اذا كان انا باش نعدي مثلا في اكزامان في المات، البوزيتيفيتي وحدها والامور ما يكفيش، معناتها لازم نعرف تيوريم ليزاكسيون، دونك لازمني نعرف تكنيكمون نكون نحل لك المساله هذيك. كيف اذا كان انا باغ اكزامبل باش نعمل اون كارير اللي فيها تكنيسيتي اتسيتيرا، دونك ديفلوبمون مثلا دي لوجيسيال اتسيتيرا، دونك مهم جدا ان يكون انا je maîtrise les compétences techniques نتاعي. donc c'est très important. كيف نقول انا ما نعرفش انا سبورتيف تكنيكمون يجري صحيح الوقت اتسيتيرا يعوم جو سي با، دونك لاسبي تكنيك مهم جدا، سكون ابل لي كومبيتونس تكنيك اللي هما مهمين برشا. دونك لي كومبيتونس الثانيين اللي انا نسميهم ماناجيريال تاع التصرف. اش معناتها ماناجيريال ولا مانجمنت؟ واللي انا تشوف جوست جو نيونس بارابور لي زوتر كومبيتونس. التصرف اش معناتها؟ معناتها اني انا نمي مهاره نكون قادر اني لا بلانيفيكاسيون، معناتها نبرمج، جو بلانيفي الوقت نتاعي، جو جير بيان لو طون، نعمل الاولويات. مثلا كان انا توا عندي في بيريود نتاع امتحانات، مهم جدا اني انا نكتسبها المهاره هذه. نعرف اللي فما، وحنا نعرفوا نتكلموا بلغه الالوان زهير، نعرف اللي ثم اشخاص اللي هما مرتاحين برشا، تلقاه تقول لك ساعات ولدي فريمون منظم اتسيتيرا، ولدي الاخر اللي راهو اتسيتيرا. دونك سا سي فري، معناتها اون اي اونيك، كل واحد فينا وكل واحد فينا عنده طاقه. دونك فما عباد باش نلقاهم البلانيفيكاسيون عندهم فريمون حاجه مهاره مكتسبه، وفما اللي احنا باش نخدموا عليها. داكور. دونك مهم جدا كو سو سوا اوني ماناجر، كو سو سوا نحن نحضروا مستعدين للامتحان، ان اون بلاني نخطوا فوالا تخطيط. والتخطيط يا زهير مهم جدا ان في اي تخطيط تكون عندنا رؤيه، والرؤيه مهم جدا باش احنا نقول ان نعزوها بالفيزواليزاسيون. اني انا نكون انا من ساعات نعملوا دي ايفينمون زهير ويجيونا هكا دي كونتر طون، ولكن لفيت راني نشحن انا لي زيتيديون ولا ليكيب نتاعنا، نقول لهم انا ساي لو ريزولتا نشوف فيه سالا معبيه، ونشوف لونفيرون مثلا ليفينمون نجحنا فيه اتسيتيرا. دونك مهم جدا اني انا جو مو كونيكت، نعمل فيزواليزاسيون لك الهدف نتاعي، لك الريزولتا، خاطر هذاك هو اللي باش يخليني نرجع ونقول ايا اليوم concrètement qu'est-ce que je fais pour arriver à ce scénario-là. Donc مهم جدا اني انا نشحن ذاتي باني نكون جوستومون المهارات نتاع نقول انا المانجمنت، لا جيستيون، التصرف اللي هي بلانيفيكاسيون، لورغانيزاسيون. النظام مهم، نظام راهو شوف ثم صحيت النظام انتر اي لا اون فا سيرفي بين لا ريغور اي لا فليكسيبيليتي. والنظام كل واحد راهو يلقى يعدل. فما عبادي يقول لك انا جو سو بوكو بلوس برودكتيف في الصباح، الاخر يقول لك لا بالعكس انا في الليل اكثر نحس روحي نركز خير اتسيتيرا. وهوني لامبورطونس نتاع لوردر دو بريوريتي. نادية انك تعرف روحك عندك دي بيريود دو هكا دو فريشور انتليكتويل، تشوف شنو الحاجه البريوريتير وتنجكتيها غادي. اكزاكتومون كيما في المراجعه.
اكزاكتومون. دونك انا نقول مهم جدا ان يكون نفهم روحي اني انا باش ننظم جو مورغانيز جو كري ان انفيرونمون. مثلا ما نعرفش واحد يحب يقرا وحده، الاخر يحب يقرا اون ايكيب، واحد يحب يقرا ما نعرفش في اسباس اوفير، الاخر بلوتو يحب يقرا في اسباس مسكر، واحد يحب يمشي بلوتو للي فيش معناتها يعمل دي ريزومي، واحد يحب il reprend tout. دونك الا سولون نحنا معناتها الانرجي نتاعنا والمود كالمانيوال. انا نقول انا كل واحد فينا كيما الماشين عنده مانيوال كيفاش تخدمك الماكينه هذيك باش تجي تنشوفوها بالمهاره الثالثه اللي هما لي سوفت سكيلز. اني انا نسمع روحي، اني انا نحكي مع روحي، اني انا نقول انا شنو نحب وشنو اللي يرتاحني وكيسكي ديبون دو موا. دونك سي تري امبورطون باش نخلق باش نكون فك النظام هذاك. والمهاره في الجيستيون اللي انا سميها والحقيقه اللي انا شويه خاطر جينيرالمون لي برانسيب دو بلانيفيكاسيون نعرفون بلانيفي اورغانيزي ديريجي كونترولي. دونك لو ديريجي هو لو فيت اني التصرف اليومي معناتها باش نقعد انا نحط الخطوط العريضه ومن بعد سي دو كا باغ كا. مثلا ما نعرفش انا نحب قهوه انتر طون جو جير تو سكي امبريفو ونقرا حساب جو في ايري البلانينغ نتاعي كو سو سوا. راني انا نحكي كيما قلنا حتى لي بارون وقت اللي يفون جيري لو كوتيديان نتاع صغارهم يخلقوا سكون ابل ليسباس دو بوز. راهو سي تري امبورطون لهنا كي نقولوا احنا لا ديريكسيون مش نجي نستفوا انا من 8 نص الليل تك تك دي رونديفو في جورة بعضهم ولا دي ريونيون ولا اتسيتيرا ولا ما نخليش. ويقول لك باش تعمل اون بيل ميلودي entre les notes, c'est important de marquer la pause, marquer le silence. Donc c'est très important أن حتى في وقتي la manière d'organiser, de diriger, أني نعمل des espaces de ressources. معناتها أني نعمل des temps de pause, أني نعمل des temps de نخرج شوية من الكادر, أني نعمل زاد نخلي وقت نقول il se peut كان يجيني imprévu. D'accord, خليته الوقت هذاك et j'anticipe même les imprévus. هذه سي مهارة زادة في الجيستيون. راهو إنسان اللي يبدأ ياسر مسطر وما يقراش حساب أي حاجة تنجم تصير هذاك ينجم يكون البانيك وينجم يولي له ستريس وينجم يمشي للفشل. ولكن لا أنا نحط الفرضيات الكل وهنا نستعين بأدوات يعاونونا برشا في التخطيط، يعاونونا برشا في الأورغانيزاسيون، يعاونونا برشا في لا ديريكسيون دو كوتيديان. وبارمي الأدوات اللي احنا كو جو ريكوموند بيرسونيلمون سي المايند مابينغ يعاون برشا خاطر يعطيني الرود ماب نتاعي يحطوا لي الكل في ورقة وحتى باغ جور باغ اور اتسيتيرا وندلل ذاتي نقول أنا في الوقت هذا جي بيزوان باش نعمل سبور مش نجي ونبدل خاطر ذاك ينجم يخلق ستريس. نجي وقت لي زيكزامان نبطل كل شيء نعمل كذا نسكر على روحي سا بو جينيري لا جو بو دوزي نجم نعدل نقول هي في عوض كنت نعمل 3 بون باش نعمل ساعه نص ساعه درجي. دونك اون توكا انا شنو نحب، انا شنو اللي يرتاحني، انا كيفاش يخليني انا اليوم نوصل للهدف نتاعي. تري بيان. باش نمشيو توا مع فاصل ناديه وباش نرجعوا في الكونساي اكسبريس. عندنا ميساج على سيرفر فوكال نتاعنا 70 011 555 باش تكون خلينا ميساج اون دام جوستومون بارابور ا ولدها والتحضير للي زيكزامان. فاصل ونرجعوا ا تو سويت. تونسي على 3 معرض للوفاة بسبب أمراض القلب والشرايين، وأكثر من 60% من التوانسة يعانيوا من زيادة في الميزان والسمنة. المتهم الرئيسي هو العادات الغذائية السيئة. علاش تبدلت عاداتنا الغذائية في تونس، وشنو أكثر المواد في ماكلتنا اللي تسبب الأمراض والمشاكل الصحية، وكيفاش نجم نأسسوا ثقافة غذائية متوازنة تعطينا عقل سليم في جسم سليم. العادات الغذائية الغالطة للتونسي، الموضوع في مثير للجدل. كلمونا على 71 725 ألف هاشتاج مثير للجدل على فيسبوك وتويتر. مثير للجدل مع رباب إسرائيلي من 10:30 نهار ونص على إكسبريس FM. آخر الملفات والمواضيع المتعلقة بالاقتصاد تلقوها كلها جمعة من 3:30 ل 4:30 في فوكس إيكو مع ندى منصور. الانتخابات البلدية موعد هام ومستقبل تونس ديما القدام. توانسة يقولوا لكم عليه لازم تنتخبوا. جودة ناجح ممثلة إن شاء الله عقلتوا صوتي. نحب نقول لكم عايشكم تمشيوا تنتخبوا. وانا زيدة نقول روحي وانا زيدة قلت ربي باش نمشي ننتخب. لازلت الحقيقة ما اخترتش، اما لازم الناس كل يمشيوا ينتخبوا. عايشكم باش من بعد ما تقعدوش تلوموا تقولوا والله شوف هذا شكون هذا احنا ما نعرفوش، انا ماشي ما انتخبتوش ما مشيتش. انت كي ما مشيتش ما تنجمش تعرف شكون فما شكون. دونك انتخبوا
نمشيو ننتخبوا ومن بعد نحاسبوهم. الانتخابات البلدية اختار ولا يختاروا في بلاستيك. كونساي اكسبريس. رجعنا معكم في كارير في الكونساي اكسبريس. نحكيو اليوم في الكونساي اكسبريس على مشكل صغير تقدمت به اون دام، مرحبا بها بيان سور، سعيده خلت لنا الميساج نتاعها على سيرفر فوكال نتاعنا 70 11 555 وقالت اللي ولدها سنة عنده باك، وقالت اللي حسب كلامها هي ولدها مفرفش، واللي ولدها ماهوش منظم في قرايته، واللي يبدا حاجه وبعد يعمل حاجه اخرى بعد يرجع لحاجه اخرى، واللي كي تدخل ولا تساله وتقعد تحكي معاه ما تلقاش عنده كل لي فيش اللي راجعوا بهم. هذا حسب منظورها هي بيان سور، هذا هي اللي شافته هي، وبدات تخاف تقول فماش ان مود دومبلوا، فماش كي هكا كي هكا المابينغ ديجا بديت نعطي في ثنيه انا، فماش حاجه طريق اللي نجم نتبعه اللي من جهه انا نطمن ومن جهه اخرى هو ما يرفضوش مني، خاطر نعرفوا ديما لا ريلاسيون بارون انفون و اليف و ادوليسون ديما فيها هكا شويه تجي الحاجه من عند البارون حتى تبدا صحيحه 100% لازم فيها شويه ريزيستانس. دونك شنو هي الحاجه اللي تخلي فما توافق ما بين الزوز؟ دون بار هي تطمن ويطمن قلبها، ومن جهه زاده هو زاده ياخذ اون ميثودولوجي حسب رايها هي. هذايا اذا كان بيان سور اون ادمي اللي هي صحيحه، خاطر ممكن هو راه منظم لكن النظام نتاعو هو هي بتاتخ ماهيش فهمته وترى فيه هي فوضى. بالضبط زهير، يعطيك الصحة وهي يعطيها الصحة مدام سعيدة، ونحيوها كأم وتبارك الله الاسم نتاعها الكل سعادة. سي بيان ليزونت بوزيتيف. دونك ان شاء الله يا ربي دونك يتوج بالفرحة اللي تستنى فيها ان شاء الله يا ربي. دونك انا ساعة نحب نحيي الامهات الكل معناتها وبالحق على المجهود اللي يقوموا به واللي هو جبار، وما نشكوا في حتى لحظة ان كل ام عندها زاد كبير برشا من محبة وحنان وعطاء، وبالحق معناتها وإذا كان احنا اليوم وصلنا وقاعدين هنا أي إنسان سي غراس لميمته، واللي عنده ميمته ربي يفضلها له، واللي توفيت الله يرحمها نقولوا احنا العواشر هذوما. دونك نحييها بالحق. اليوم وين توصل تخلي ميساج في سيرفر فوكال ايميسيون وتابع الكارير، هي تقول لك الكارير مش كيما راهو تلبس كرافات وتمشي تخدم ولا تلبس تايور مثلا وتمشي تخدم، لا الكارير هي من تو تبني بالحق. نحييها ونحييها برشا، ونحيي كما قلنا الامهات الكل. هنا جوستومون زهير ريت فما نقولوا احنا كاينها هكا شعره معناتها الخيط رفيع جدا كما نقولوا بين ان المحبه هذيك كيفاش نوصلوها. دونك جوستومون في طريقه التوصيل نتاعنا جوستومون واللي هي نوصلوها حسب كما قلت انت زهير الادراك نتاعنا، البيرسيبسيون نتاعنا، نظرتنا نحن دابور للنجاح، للباك، للمستقبل، للقرايه، وهذيك يخلينا نحن المحبه هذيك تترجم بخوف، ونركزوا برشا على الخوف، خاطر تلقاها نحن نخافوا لصغيرنا يسقط في الامتحان. دونك في عوض احنا ان نبعثوا له طاقه المحبه تولي مغلفه بطاقه الخوف، وراهو الصغير راهو يحسها. وانا نحب نقول حاجه معلومه اللي هي اثبتت علميا، معناتها الام سورتو الام اللي هي قريبه برشا من صغيرها، يكون شي صغيرها في اوترومير معناتها على بعد 3000 ما نعرفش كيلومتر، راهو انها يبدا يعدي هو في امتحان نقولوا في كندا وهي في تونس خايفه، راهو الاحساس بالخوف يحس به في لحظه الاكزامان. دونك مهم جدا حتى ولو انا نقول عندك الاحساس بالخوف هذاك نعوذوا معناتها نقول انا كيسكي مو راسور، نعوذوا جو مامبريني بالمحبه، انا نحبه، انا عندي ثقه فيه، وهالكلام هذايا مهم جدا الصغير باش يسمعوا. دونك انا راهو ديما الاشكال ما نشكش في المحبه نتاع لي بارون، ولكن طريقتنا كيفاش نوصلوا المحبه هذيك. دونك اللي ينقصنا هي المهارات شنو هي؟ مهاره اني انا نقول اول حاجه مهم جدا اني انا من جوجوش با صغيري، ما نحكمش عليه كما انا خديت الباك نتاعي، والا كما انا قريت، والا كما انا
مثلا انا الرابش واحد ياخذ الباك يلزموا 10 سوايع وقعت في كرسي ولا يلزموا لي فيش خاطر هي بتاتر قرات بلي فيش جست وانا قلت يلزموا خاطر احنا ديما صحيت لا خاطر احنا ديما نفكروا بمنظومه لازمك تعمل هكا راهو هذايا سي تري ريلاتيف انت والشخص وهذايا راهو احنا عمليه الادراك مهم جدا احنا احسن طريقه اني انا نكون لا بروكسيميتي لصغيري ولا بروكسيميتي مش شدت له في الكونترول معناتها في الاحتواء اني انا نسمعه نحكي معاه انا كومون جو بو تيدي انا راني نحبك برشا انا عندي ثقه فيك برشا كيفاش نجم نعاونك شنو هي احسن طريقه اللي انت تحب تقرا بها وزيد لا مامان تعود نفسها ال اوبسيرف سون انفون خاطر اذا كان هو مثلا ونلاحظوها مثلا ساعات تدخل صغير تلقاه يحضر وراقه الكل مفرطه وماخذ السباس الكل ويقول لك ما تمس لي حتى ورقه خاطر هو عارف حتى في الظلام تطفي له الضوء يعرف كل ورقه وين اكزاكتومون ساعات هي على حسنيه تدخل تنظف له بيته اكزاكتومون تحط له كل شيء تنظم نظامها هي يدخل هو يحط يدي في راسه يقول اش عملت اكزاكتومون يدخل بعض دونك مهم جدا ان احنا معناتها اون اكوي سا ونحترموا منظومه اي سو بو كو هو بالحق معناتها غاديكا اي سو ريتروف اهم حاجه اللي احنا اون فاليد معناتها اوني لا اليكوت معناتها كيفاش نجم نعاونك شنو الانفيرونمون اللي يرتحك كيفاش تحب باغ اكزومبل انا مثلا نحب ننظف لك البيت نتاعك كيفاش تحب لا ديسبوزيسيون كيفاش نجم نعاونك دونك مهم ان احنا نخليوه هو يديسا شنو باغ اكزومبل والطفل راهو يحكي اذا كان عنده دي ديفيكولتي il va demander يقول مثلا عندي انا صعوبه مثلا ما نعرفش باش نشد ولا باش نحفظ ولا باش نركز لهنا وقتها الام تنجم كو سوا معرفتها والا هي تعمل دي بتيت ريشيرش تمشي تقول اجا اتراه مع بعضنا نشوفوا شنو ينجم يعاوننا باش نركزوا اكثر داكور دونك مهم جدا كيف الام لهنا عمليه نتاع احاطه نتاع انكادرمون انها باش توفر له الظروف الملائمه برشا محبه لونفيرونمون زاد ماذا بينا ما نكونوش شكل ياسر ستريس ياسر دون لو كونترول ياسر نهولوا الباك لا هو بالعكس نقولوا له راهو هو امتحان كيما الاعوام اخرى وبالعكس هي سي اون شانس اني انا باش نظهر الكفاءات نتاعي اني انا باش يعترفوا باللي عندي انا بدبلوم دونك مهم جدا ان احنا نوريوه الحاجات الباهيه في الجامعه واحنا عندنا ثقه فيك انا عندي ثقه فيك اللي انت بقدر تربي ناجح وبقدر تربي وراهو لو فات حتى معناتها باش تبعث له الطاقه ذيك وانا نقول انا ديما نقول لهم الامهات اعطيهم برشا محبه برشا دعاء ولا شي بريز نفوكاليزي با برشا الام والاب بالضبط نحكيو على الام خاطر مدام سعيده كيف الاب زاد لو فيت كونترول وهذه نوتات وهذه كذا وهذه قرايه وهذا وقت وهذا كذا وتمشي تقرا في القهاوي وكذا هذا الكل نشوفوه معناتها مهم ان رانا قد ما نكسبوا صغارنا ونكونوا شو نرخفوا شويه او ميم طون اونتر لا ريغور اي لا فليكسيبيليتي نخليو لي مساحه هاني هوني تستحقني انا بحذاك فاش نجم نعاونك شنو كذا من غير زاده من نكونوا نذكر زميلتي مش نرقد تحت ساقيه وهو يحل فمه وانا نمد له عظمه واتسيتيرا دونك اكل ياسر الاحاطه لين هو لوجيك دو لاسيستانس اكزاكتومون لين انا جو في لو باراليزي في نفس الوقت اليد الحديديه لا واعملوا انا كي كنت في عمرك وانا وهاو كيفاش القرايه ونظم وهاو شديت لك واكتب عليهم سا سي با بيان اكزاكتومون ونشجعوا اي اون لو فيليسيت برافو انا رافيك قاعده تقدم برافو يعطيك الصحه ولو فيت ديتر كرياتيف الكرياتيفيتي هذيك باش تعاونك برشا في الامتحان نتاعك دونك مهم جدا اني انا ديما وحتى ولو هو يسرد يقول لي حاجات مثلا ديما حاجات عراقيل اتسيتيرا ديما نحاول نوريه الحاجات الباهيه نقول له بقدر تربي سي بون راك انت معناتها تشوفا باش تتجاوز المرحله هذه ونعاونوا سورتو اني ناخذ كلامه فاش نجم نعاونك باش تتنظم مثلا كيفاش نجم نعاونك في قرايتك دو كوا تو ا بوزوان دونك والصغير هو عنده لا سوليوشن دونك وكل صغير عنده نجم نقول انا المنظومه نتاعو احنا اوني لا جوست كيما نقول انا الكاتاليزور اللي هو يفا اكسيليري سون بورتون بوزيي والا جوستومون ترانسفورمي لي كومبوزيسيون تاع الريسيت
تري بيان نادية. فوالا هذوما كانوا نصايحنا مدام سعيده. دونك ان شاء الله صحناكم ان شاء الله بالنجاح وبالتوفيق لولدك والناس الكل اللي تعدي الباك او اي امتحانات اخرى. لا غوسات سهله، لا غوسات واضحه، امنوا برواحكم، كل شيء تو يجي بطبيعته. شويه نظام بيان سور، كل شيء يجي بطبيعته. فاصل صغير ونرجع معكم في كارير ونكملوا حتى 10:30. اكسبريس ميوزك. Unchain my heart, baby, let me go. ونصايحنا جولد ونصايح الخبراء نتاعنا جولد. نادية بالحسالم نحكيو اليوم على الباكت سوكسي. حكينا على البي تاع الباكت، حكينا على الأ تاع الباكت، باش نحكيو توا على السي وعلى التي وعلى الأو ونكملوا بها. بالضبط احنا عملناها كي الفورم ساندويتش. دونك بدينا الفرشه الاولى وبعد مشينا للكونسي ونكملوا الفرشه الاخرانيه. أيوة. دونك مهم جدا ان قلنا في لي كومبيتونس زهير، قلنا لي كومبيتونس تكنيك، لي كومبيتونس مانجيريال، اني نكون قادر باش ندير معناتها الشأن نتاعي ونخطط اتسيتيرا، ونعمل برنامج ونعمل اتسيتيرا. دونك وهذه حتى لي بارون ينجموا يعاونوا صغارهم باش يعملوا ان بلانينغ اتسيتيرا. المهم ما نفرضش فاش نجم نعاونك، تحبش نعملوا مثلا بلانينغ مع بعضنا اتسيتيرا، نعملوا نحطوا فيه الخرجه، نحطوا فيه الماكله، نحطوا فيه كذا. دونك لا معناتها نعاونوا برشا دونك صغارنا. الكومبيتونس نوعيه الكومبيتونس الثالثه اللي هي قلنا لي سوفت سكيلز. لي سوفت سكيلز واهم انا نقول سوفت سكيلز اللي هي لا كومونيكاسيون، طريقه التواصل نتاعنا مع صغارنا. ما نكونوش في الموراليزاسيون، في الجوجمون، في الانتربريتاسيون اتسيتيرا، نكونوا قلنا في الاستيعاب ونكونوا فك المحبه. دونك ليكود زاد ليكود دو سوا، انا شنو نحب، انا شنو اللي يرتحني، انا شنو اللي مخوفني، ونعوض الخوف بالراحه، وباش نخلط لك الراحه هذيك شنو اللي نعمل. دونك بوتيتر نشوف ننظم وقتي اكثر، بوتيتر نعمل دي زوتي يعاونوني، الماكله، النوم. دونك هذا الكل مهم جدا اني انا لو ديفلوبمون لو ترافاي سور سوا. نمشيو للتي والاو. الوغ لو تي بيان سور اذا كان احنا نحبوا ننجحوا مهم جدا ان الوقت، لو طون، donner le temps. C'est très important. Et le E, c'est l'effort pour l'expansion. l'effort ما فما حتى نجاح زهير يجي من غير ما نعملوا مجهود. مهم جدا اني انا نقول شنو المجهود اللي نعمل. سي تري امبورطون نعمل مجهود، على خاطر هذاك من بعد اي جو لاش بريز بعد لو ريزولتا. ما ثماش فلاح اليوم يحب الثمار اذا كان ما عملش مجهود باش يغرس ويتعب وتجي الريح والمطر والشمس وتسيتيرا. يعمل هو المجهود ومن بعد ان شاء الله يحصد ثمار اكل العمل هذاك ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله للناس، بالتوفيق للناس الكل. كارير توش à sa fin. بربي براو فوتيو نهار لحد براو فوتيو. سي تري امبورطون. راهي مسؤوليه تاريخيه. راهو لي جينيراسيون فيتور باش يتفرجوا فينا في الفيديو كيما تو تشوفوا فينا انتم في الفيديو، راهو باش تفرجوا فينا. رانا مسؤوليه تاريخيه رغم ناس متقلقه وناس كذا. نمشيو فوتيو سي تري امبورطون. انا واحد من الناس ماشي فوتي. وانت ناديه بالضبط ماشي فوتي. برافو ناديه. فوالا تو سويت اخبار جاسر عيد، من بعد الجو مع منال غربي، ومن بعد بيان سور مثير للجدل مع رباب اسرائيل وفريق العمل بتاعها. زهير العربي حييكم يقول لكم استحفظوا على روحكم وعلى البلاد. باي باي.